اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات الفانتسي برنامج فرق نقطه. هنشوف مع بعض الجوله اللي فاتت، هنراجع كده اللعيبه اللي تألقت، وفي النص تشكيلتي للجوله الجايه، وجبت كام نقطه الجوله اللي فاتت، واحسن لعيبه اللي ممكن تختارها الجوله الجايه. يلا بينا نبدا. البداية مع أول ماتش الجولة اللي فاتت، برايتون ومانشستر يونايتد. شوفنا تألق ويلبك لتاني مرة على التوالي في الجولة التانية. جواو بيدرو رغم إن مستواه ما كانش، يمكن كان من أقل الناس في الماتش، بس قدر يسجل هدف من أدينجرا البديل. وشوفنا ميتوما كمان معاهم بيتألق وقدر يصنع هدف. الناحية التانية مانشستر يونايتد، مزراوي قدر يصنع، يعني لحد دلوقتي ماشي بخطة ثابتة في الدوري الإنجليزي. الماتش اللي بعد كده ويست هام وكريستال بالاس. كريستال بالاس لسه برضو ايزي ما قدرش يصنع، مع انه نجم الفرقه عندهم وبيعمل خطوره دايما، بس لسه فانتازيا ما تألقش. ايزي كان ممكن يسجل، شاط كوره في العارضه، ويعني الاحصائيات بتقول انه المفروض يسجل كل ماتش جون. هو حل كويس لحد دلوقتي، بس لسه يمكن كريستال بالاس مش قادرين ياخدوا خطوه بسبب ان هم باعوا اوليسي. الناحيه الثانيه ويست هام، بوين بيرجع تاني وبيسجل. سوتشيك خيار يعني مش اوحش حاجه، بيخش في العمق كتير وبدا يرجع يسجل لانه طويل القامه زي ما انتم عارفين، واي كره على دماغه يعتبر. الماتش اللي بعد كده فولهام ليستر سيتي. فولهام شفنا روبنسون، كنت قايل لكم عليه الحلقه اللي فاتت. روبنسون يصنع هدف، واداما تراوري بيصنع هدف. حلول كلها يعتبر من عند الوينج اليمين من عند اداما، والناحيه الشمال من روبنسون. باك طاير يعتبر. سميث رو بيسجل اول اهدافه مع فولهام. مونيز لسه هنشوفه، هو حل كويس لحد دلوقتي، بس يعني ممكن بعد كده يتألق. ماتشهم الجاي اعتقد سهل، فممكن تلاقيه بيسجل. الناحيه الثانيه ليستر، عندنا اللاعب رقم 40 صنع هدف، مش عارف اقول اسمه فهيكتب لكم ويطلع لكم على الشاشه. ليستر يعني يعتبر اللاعب ده هو احسن واحد عندهم، احسن الحلول، ما فيش حد تاني يذكر يعتبر. نروح بعد كده لمانشستر سيتي ايبسويتش. ايبسويتش شفناه بدأت الماتش هدف، طبعا بعد كده يعني اتقتلوا. بن جونسون اللي قلنا الحلقه اللي فاتت ان هو بديل كويس لباركو اللي راح اشبيليه برايتون، صنع هدف. مانشستر سيتي بعد كده اللعيبه فرديا اقوياء جدا، بادئين الموسم بفورمه عاليه. سافيو كان اون فاير في الماتش، دي بروين كذلك، هالاند، الا دوكو. لو هتختار حد من السيتي ما تجيبش دوكو، اختار اي حد الا دوكو. نروح بعد كده لماتش توتنهام وايفرتون. شفنا توتنهام رباعيه نظيفه، سون جونين، اول ما لعب في العمق بيحرز هدفين، بقى مكانه المفضل يعتبر. سولانكي لسه مصاب، ما اعتقدش انه يلعب الجوله الجايه. ماديسون الحلول كلها من ناحيته. روميرو بيقدر يسجل هدف من ركنيه عرضيه من ماديسون على دماغه زي ما قلنا برضو قبل كده. بيسوما بيعلن عودته بعد اول ماتش كان انجي بيعاقبه بسبب حاجه كده مش قادر اتذكرها، يعني بيلعب اول ماتش معاهم وبيحرز هدف وبيثبت نفسه. نروح الماتش اللي بعد كده ارسنال استون فيلا. شفنا استون فيلا راحت بفرص كتير، يعني كان المفروض على الاقل الماتش يخلص تعادل، بس لولا ان المهاجمين ضعاف شويه بين قوسين واتكنز. ارسنال خط دفاعها لسه مش فايق قوي، بس رايا لتاني ماتش على التوالي بينقذ، بيعمل سيفز رهيبه. يمكن هو السبب في ان ارسنال تطلع مرتين كلين شيت. شفنا الماتش الاول كونيا بيضيع، واتكنز بيضيع، فارسنال اعتقد لو مهاجم كويس بيلعب قدامهم هيسجل. الناحيه الهجوميه ساكا بيصنع لتاني مره على التوالي. توماس بارتي سجل. بنشوف البديل تروسارد اللي احتفل وهو متضايق كده بيسجل هدف. اعتقد الفتره الجايه تروسارد لو بدا يلعب ارسنال هيكون هجوميا احسن وهتبقى فيه فرص اكتر. الماتش اللي بعد كده نيوكاسل بورنموث. لتاني ماتش على التوالي ايزاك بيغزل الجميع، مع ان يعني هو نسبه ملكيته عاليه جدا، يعني انت ولا عارف تشيله ولا هو بيعمل لك حاجه فسايبه. اعتقد ان الفتره الجايه ايزاك ناس كتيره هتشيله، خصوصا ان الماتش الجاي صعب قدام توتنهام، فنشوف كده هل ايزاك هيرجع زي الموسم اللي فات حتى، ولا هيفضل مكمل زي ما هو كده. نروح للماتش اللي كان مفاجاه بالنسبه لي، تشيلسي وولفرهامبتون. شفنا تشيلسي سداسيه. وولفرهامبتون يعني ممكن اللعيبه اللي تألقت شويه ايات نوري وكونيا. شفنا وولفرهامبتون ماتش الكاس لعبوه امبارح، احنا بنصور الخميس تقريبا، هم لعبوا الاربع. جونزالو جيدش بيسجل هدفين، فاعتقد ممكن
ممكن الفتره الجايه يشارك اساسي وهيبقى يعني هو وكونيا ثنائيه حلوه لو لعبوا سوا. الناحيه الثانيه تشيلسي مدويكي بينضم للمنتخب، هاتريك في اول ماتش ليه مع الفريق، نافس الهداف من اول ماتش ليه، حاجه رهيبه الصراحه. بالمر مش محتاجين نتكلم عنه. بيدرو نيتو نزل بيصنع، يعني اعتقد بيدرو نيتو لو بدا اساسي الفتره الجايه يبقى حل حلو. جواو فيليكس نفس الكلام، يعني لسه هنشوف بقى تشيلسي هل دي نتيجه خادعه ولا فعلا هي فرقه قادره تحقق حاجه. نروح الماتش الاخير معانا في الجوله، ليفربول برينتفورد. يعني ما فيش حاجه تذكر قوي. ليفربول صلاح، شفنا صلاح بيساهم في هدفه ال 128 في 128 ماتش لعبهم على الانفيلد، رقم تاريخي طبعا. شفنا دياز بيسجل من هجمه مرتده بصناعه جوتا. الثلاثي اللي قدام كله في كيمياء ما بينهم، في كيمستري، ممكن يتالقوا الماتش الجاي. ماتش صعب بس يعني اعتقد الثلاثي اللي قدام ده اقوى من دفاع الخصم. تشكيلتي الجوله اللي فاتت انا جبت 84 نقطه، تشكيله تظهر لكم على الشاشه. كنت مكابتن هالاند، ايزاك بس اللي خذلني هو ومونيز. سوبوسلاي هغيره الجوله الجايه. بيرن برضو لعيبه نيوكاسل لسه مش ظابطه قوي. تالقوا جيبس وايت واينا. زي ما قلت لكم نوتنجهام جدولها حلو ما عدا الجوله الرابعه بس ليفربول قوي، بس بعد كده ماتشاتهم كويسه. بس اعتقد يعني نقطي كويسه الاسبوع ده. نروح للجوله الجايه بقى، الجوله اللي هتبدا الجوله الثالثه، نشوف اللعيبه اللي ممكن تستخدمها، اللعيبه اللي ممكن تتالق، احسن الحلول. اول ماتش معانا ارسنال برايتون. ارسنال ممكن ساكا يعتبر، وممكن خط دفاعهم احسنهم تيمبر ورايا، دول يعني مستواهم لحد دلوقتي ظاهر اكتر. ممكن تروسرد لو بدا، بس ما اعتقدش يعني انه يبقى حل اساسي. الناحيه الثانيه برايتون هو ميتوما وويلبك، ما اعتقدش ان في حلول ثانيه. يعني ادينجرا لو شارك اساسي بس مش دايما اساسي، يعني هو ويلبك بس اللي ممكن يسجل الجوله الجايه. الماتش اللي بعد كده برينتفورد ساوثهامبتون. اعتقد يعني ساوثهامبتون ممكن ما فيش حلول قوي فيها. يعني ارشر بدا ماتش الكاس اللي هو كان يوم الاربع، سجل وبدا اساسي. ممكن يعني لو شارك الفتره الجايه فممكن يبقى حل حلو كبديل، او لو عايز تجيب مهاجم سعره قليل وتحسن خط الوسط. الناحيه الثانيه برينتفورد، واعتقد ماتش سهل لبرينتفورد. ممكن الحارس بتاعهم فليكن بيعمل سيفز كتير، ويسا وامبويم، دول بس يعني احسن 3 حلول في برينتفورد. بعد كده في بورنموث ايفرتون، ما حدش اتفرج عليه يعني نفكنا من الماتش ده. في فولهام ابسويتش. فولهام ماتش كويس ليها مش صعب قوي، كان برضو زي ما قلنا اداما تراوري روبنسون مونيز وسميث رو احسن حلول هناك، احسن حلول في الفريق. يعني مونيز لسه ما سجلش بس هو خطير، يعني في ماتش اليونايتد كان عمل واحده دبل كيك كده بس يعني قلنا صدها، فممكن تصبر عليه شويه. سميث رو قدر يسجل الجوله اللي فاتت، واداما وروبنسون حلول كويسه جدا بالذات روبنسون. نروح بعد كده ماتش ليستر واستون فيلا. ليستر سيتي اللاعب رقم 40 هفضل اقوله اسمه، هيظهر لكم كل ما اقول رقم 40 هيظهر لكم اسمه. استون فيلا ماتسن لو شارك اساسي بيعمل جبهه خطيره الناحيه الشمال. وروجرز اعتقد يعني اللي جايب واتكنز يشيله يا جماعه عشان خلاص كده يعني، لا خلاص كفايه بجد. هو روجرز وماتسن بس الحلول اللي في استون فيلا. المدافع اللي ب4 مليون اللي نزل بديل كاش في الماتش اللي فات قدام ارسنال اسمه كوستا، فكوستا حاجه يعني اسمه هيظهر لكم برضو، ده برضو حل كويس لو انت عايز حد بديل. روح للماتش اللي بعد كده نوتنجهام وولفرهامبتون. نوتنجهام ماتش على ارضها، ماتش مش صعب يعني، لو عندك ريسو تسيبه، جيبس وايت، ممكن تجيب حد من دفاع نوتنجهام. انا عندي اينا هسيبه برضو الجوله الجايه، وجيبس وايت حلول كويسه، واعتقد يعني ممكن تلاقي الماتش رايح ناحيه نوتنجهام اكتر، ممكن ماتش يخلص سكور. وولفرهامبتون يعني لو هتفكر فيهم ممكن ايات نور يصنع له هدف ولا حاجه، بس غير كده لسه مش شايف لهم لعيب تألق. يعني ماتش ويست هام ومانشستر سيتي، يعني لو انت عايز تتحنيك وتعمل فيها ديفرنشال بقى ممكن تجيب قدوس، لان ده الوحيد اللي شايفين منه بوادر شويه في ويست هام. انما الناحيه الثانيه السيتي ممكن تجيب منها سافيو، هالاند، دي بروين، دول بس الحلول. يعني حتى خط دفاعهم اعتقد مش هيطلعوا كلين ماتش زي ده، يعني شفنا مانشستر سيتي ما طلعوش كلين قدام ابسويتش، فاعتقدش ان هم هيطلعوا قدام ويست هام. بعد كده ماتش تشيلسي وكريستال بالاس، ماتش رخم قوي يعني، تحسوا ماتش كده هيبقى مقفل، بس يعني ممكن نشوف سداسيه تانية من تشيلسي، ما اعتقدش الصراحه بس هنشوف. مدويكي حل. انا عن نفسي يعني ضعفت وتسرعت، متضايق والله من نفسي، رحت جبت مدويكي مش يعني
شلت سوبوسلاي جبت مدويكي، حل مش عارف، قلقان كده، مش قادر ياخد تشيلسي محل ثقه خالص. بالمر لو عندك سيبه. دفاع تشيلسي لا بلاش. ايز ممكن يسجل عادي، فلو عندك برضو يعني اتقل عليه شويه، لسه ممكن ينتش له فاول ولا اسيست من كورنر ولا حاجه، ولا يجي له ضربه جزاء. بس يعني هي دي الحلول كلها من تشيلسي وكريستال. نروح لاخر ماتشين معانا، نيوكاسل وتوتنهام وليفربول يونايتد. نبدا بنيوكاسل وتوتنهام. نيوكاسل لسه معصلجه شويه كده الامور، لسه ما شفناش اللعيبه اللي متعودين عليها بتتالق. اصبر على ايزاك نشوفه كده الماتش ده، يمكن مع الدفاع المتقدم بتاع توتنهام ينتج جون ولا حاجه. الناحيه الثانيه توتنهام لو عندك ماديسون سيبو، لو عندك سون، لو لعب اعتقد سولانكي مش هيلعب فهو هيفضل في العمق، فهو سيبو ممكن برضو يحرز هدف ولا حاجه. ممكن برضو روميرو تصبر عليه لو عندك في الكورنرات بيجيد اللعب بدماغه يعني. جوردون ممكن يروح يجيب جون برضو مع الدفاع المتقدم ده هو وايزاك. اعتقد ماتش مش هيبقى مفتوح قوي، بس هنشوف في الاخر نيوكاسل قادره تعمل زي المواسم اللي فاتت ولا لسه. نروح للماتش الاخير حبايب قلبي، مانشستر يونايتد وليفربول. مانشستر يونايتد عايز يجيب حد منهم مزراوي، بس يعني مش هذكر راشفورد طبعا عشان ما بحبوش، بالرغم ان مزراوي كده كده مش هيطلع كلين، بس يعني سيبه خلاص. لو عندك ممكن ان شاء الله يعمل ضربة جزاء ولا حاجة. ليفربول الثلاثي اللي قدام لو عندك منهم حد سيبه. لو عايز تكابتن صلاح كابتنه، لو عايز تعمل دبل، لو عايز تتربل صلاح تربله، تربل صلاح. انا لو معايا صلاح كنت تربلته. ارنولد برضه حل حلو لو انت عايز تسيبه. فان دايك ممكن كرة عرضية لصلاح، صلاح يجيب جون ولا حاجة ودفاع اليونايتد نايم كده. هنشوف مارتينيز هيقع على وشه الماتش ده ولا هيفضل ماسك نفسه. تشكيلتي اللي هبدا بيها الجولة الجاية هتظهر لكم على الشاشة دلوقتي. انا هبدا بفليكن، ماتشه زي ما قلت سهل قدام ساوثهامبتون على ارض برينتفورد. ميكولينكو مدافع ايفرتون، سايبوا الماتش ده نشوف كده، يمكن كلين ولا حاجه، ماتشهم سهل يعني. بين وايت ماتشه غلس شويه، بس ممكن برضه باك يمين يعمل لي اي حاجه كده. اينا ماتشه حلو. جيبس وايت الناحيه برضه اللي قدامه ماتشه حلو. مدويكي ربنا يستر يعني، يا رب ما ندمش على اني تسرعت وجبته. ساكا، جوتا، دي اختيارات حلوه. طبعا هالاند، ايزاك هصبر عليه اخر جوله. مونيز مهاجم فولهام برضو نفس الكلام. ماتش يعني ماتشاته حلوه، جدولهم مش صعب، بس هو لسه ما تألقش فانتازيا وبس. دي كانت نهايه حلقتنا. اشوفكم الحلقات الجايه. كان معاكم محمد ايمن. متنسوش تعملوا لايك شير سبسكرايب، واشوفكم الحلقه الجايه.